تطلع عليها بتفتحوها. خيار منا اتخذ. هاي وزارتنا اسمها وزارة التربية اللبنانية، لا باسم رئيس ولا باسم مسؤول ولا باسم وزير، هاي وزارتنا. يلا افتحوا البوابة، هزوا هزوا البوابة، يلا هاي بوابتنا. يا حنطلع ونفوت لجوا ونحتك نحن وياكم. فايتين فايتين، يلا اساتذة حنفوت نطلع عن البوابة.